السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في القناة ديالي. شكرا بزاف على التطبيقات الرائعة اللي كتوصلني. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طارطة بالحامض والمورينغ رائعة جدا البنات. ماشي كلشي عنده الشاليمو انا عارفة، ولكن دايره لكم في الاخر ديال الفيديو كيفاش تقدروا تصاوبوها واخا ما يكونش عندكم الشاليمو وبلا فران. يعني ضروري خاصكم تشوفوا معايا الفيديو حتى الاخر. غادي نهضر لكم على لا مورينغ علاش كتطلق لكم الماء، وإن مورينغ يستحسن انكم ديروها، وكيف ما قلت لكم في الانستغرام انني غادي نحاول نشرح لكم جميع التفاصيل باش الكل يقدر يصاوبها. ونسيت ما قلت لكمش انني دايره فيها طبقه ديال اللوز، يمكن لكم ديروها كيف يمكن لكم ديروا راسكم ما شفتوهاش، يعني ماشي مشكل، ديروا غير لا باز التحتانيه والحامض والمورينغ. دونك غادي نحتاجوا لاباط جوج ديال الكيسان مع مريش ديال الدقيق ما يعادل 200 غرام بالضبط، جوج ديال المعالق كبار مع مريش ديال بودرة اللوز او لوز مطحون بالقشره ديالو ما يعادل 30 غرام بالضبط. نخلط مع جوج ديال المعالق كبار اما سكر كلاصي اما السكر العادي اللي طحناه مع اللوز اللي بغيتو. نص رابعه ديال الزبده ما يعادل 125 غرام تكون بارده، اصفر بيضاء وقشور حامضه او فاني على حسب الاختيار. فواحد الاناء غادي نديرو النواشف ونديرو الدقيق، نخلط مع البودره ديال اللوز اللي مخلط مع السكر، والزبده تكون بارده، قبصه ملح، وغادي نبقاو نخلطوهم برؤوس الاصابع حتى غادي نحصلوا على واحد الخليط اللي هو مرمل. بالنسبه للناس اللي غادي تسولني على الزبده، انا استعملت الزبده الحقيقيه يعني ماشي المارغرين. غادي نبقاو كندوزو هذا الخليط هذا بين الاصابع ديالنا بحال هكا حتى غادي نتاكدوا ان ما كاينش نهائيا الحس ديال الزبده في لاباط. نضيفوا الفانيلا كنا غنضيفوه ولا القشور ديال الحامضه اللي بغيتو، ثم غادي نخلطو ونضيفوا اصفر بيضه. البيضه من الافضل تكون كبيره. غادي نبقاو كنخلطو مزيان حتى غتجمع لنا العجين، يعني غير خلطو ما تخافوا والو. في الاول كتبان لكم ان يعني داك اصفر بيضه قليله، ولكن غير اون فوا كتبداو تجمعوا في العجينه راه كتجمع لكم مزيان. ممكن انكم تبلوا يديكم بالقليل من الماء وتجمعوها بكل راحه ما خفتوا والو. صافي كنديروها على طاوله العمل وكنحاولوا نطلقوها على واحد البلاستيك ولا على الفيلم اليمونتير بواحد البلاك. من بعد ما رشيناها طبعا بالدقيق غادي نحاولوا نطلقوها على حساب المول ديالنا. المول ديالي تقريبا فيه واحد 25 سنتيمتر هكذاك. غادي نحاول نهزها بداك البلاستيك غير بالمهل، وغادي نديرها على القالب ديالي اللي فيه ورق الطبع في القاع كيف ما كتلاحظوا. غادي نثبتوها مزيان بحال هكذا، ثم غادي نحيدو داك البلاستيك من فوق منها. بالنسبه للناس اللي ما بغاتش دير البودره ديال اللوز في لاباط، غادي نخلي لكم الوصفه ديال لاطاخت اللي سبق لي وحطيت معكم ديال الشكلاط، حتى هذيك زوينه بزاف. غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، ممكن انكم تعوضوا هاد لاباط هذه اللي فيها بودره اللوز بها، ما كاين حتى شي مشكل. نتوما ديروا غير الساهل وهداك الشيء اللي متوفر عندكم في البيت. غادي نبقاو نحيدوا داك الزوائد بحال هكا. صافي غادي نتقبوا لاباط ديالنا بواحد الفورشيت كامله، يعني في الوسط وحتى في الجوانب. مي غادي نسالي وغادي نديروها 30 دقيقه في الثلاجه على ما نوجدوا الكريمه ديال اللوز. الناس اللي ما بغاتش دير الكريمه ديال اللوز فوق منها ممكن انها ديرها 30 دقيقه في الثلاجه، من بعد تجبدها وداك الساعه طيبها. غادي نمشيو دابا نشوفوا المقادير ديال الكريمه ديال اللوز اللي كتبقى دائما اختياريه. عندنا هنا 50 غرام ديال اللوز او بودره اللوز، 50 غرام ديال الزبده تكون واخده درجه حراره المطبخ، 50 غرام ديال السكر، و 10 غرام ديال مايزينا ما يعادل معلقه كبيره ممسوحه، وبيضه واحده. فواحد الاناء غادي نديرو الزبده اللي واخده درجه حراره المطبخ، الا كان البرد ندخلوها شويه للميكرو اوند على ما تطلق راسها. نضيفو السكر ونخلطو مزيان حتى نحصلوا على واحد الخليط اللي هو كريمي.
ثم نضيفو البودره ديال اللوز ولا اللوز مطحون بالقشره ديالو اللي متوفر عندكم، نخلطو مزيان، ثم نضيفو البيضه نخلطو عاوتاني، واخر مرحله غادي نضيفو المعلقه اللي قلنا كبيره ممسوحه ديال النشا او نشا الذره. غادي نخلطو مزيان حتى غادي نحصلو على واحد الكريمه بهذا الشكل هذا. غادي نخرجو لو فون دو طارت ديالنا من الثلاجه، وغادي نديرو الكريمه فوق منه بهذه الطريقه هذه. كاين اللي كيبغي يطيب لو فون دو طارت هو الاول، ممكن طيبوه واحد 10 دقائق عاد ديروا لا كريم، تخليوها تبرد عاد ديروا لا كريم، اولا ديروها هكا في نوبه داكشي اللي بغيتو. غادي نسرحوا هاد لا كريم على الوجه كامل بحال اللي كتشاهدوا. غادي نحاولوا نسرحوها بواحد الطريقه اللي هي متساويه. غادي ندخلوها الفرن مسخن من قبل على 180 درجه. غادي نحطوها في الوسط والنار من الاسفل فقط لمده ديال 25 دقيقه على حسب الفرن ديال كل سيده. راني ما كنشعلش نهائيا من الفوق البنات حتى كنحصل على واحد اللون اللي هو هكذا، يعني لا طاخت محمره. صافي كنخليها تبرد على درجه حراره المطبخ، وكنمشي نوجد الكريمه ديال الحامض او الليمون. كنحتاجو الكاس مع مرش ديال عصير الليمون ما يعادل 150 غرام بحال اللي كتشوفوا، كاس لاروب ديال السكر ما يعادل 130 غرام، درت واحد ساشي ديال الفاني و100 غرام ديال الزبده. غادي ندير هذا الشيء هذا فوق النار مع التحراك حتى غادي يغلى. في نفس الوقت غادي نمشي في واحد الاناء وغادي نطرب 4 ديال البيضات مع 10 غرام ديال المايزينا ما يعادل معلقه كبيره مع مرش. غادي نخلط مزيان حتى غادي يندمج لي هذا البيض مع مايزينا، ونتاكد ان ما كاينش نهائيا الحبيبات. ضروري اننا نخلو او نغربلو ديك المايزينا قبل ما نديروها على البيض. صافي ملي غادي يتخلطوا مزيان غادي نمشيو نشوفوا الخليط ديالنا ديال الزبده والحامض. غادي نلاحظوا انه غلا بحال اللي كتشاهدوا. غادي نمشيو وغادي نكبوه على الخليط ديال البيض والمايزينا بهذا الشكل هذا بشويه بشويه، وحنا كنحركو مزيان حتى غادي يندمجوا لنا مع بعضهم. غادي نردوه في الكاسرول وغادي نردوه على النار مع التحريك المستمر طبعا حتى غادي نلاحظوا ان الكريمه ديال الحامض عقدات ورجعت لنا على هذا الشكل بحال اون كريم باتيسيير. غادي نحيدوها من فوق النار ونبقاو كنحركوها مزيان. الغرض ديالنا هو اننا ندفيو شويه هذه الكريمه عاد نكبوها فوق لاطاط باش ما نكبوهاش وهي طايبه كيف ما كتشاهدوا. صافي ما نخليوهاش طبعا حتى تبرد باش ما تعقدش. نسرحوها على الوجه كامل بواحد لا سباتول بحال هكذا بسرعه باش ما كتبردناش، وصافي. وغادي نخليو هاد العطاخ ديالنا تبرد على درجه حراره المطبخ. عاد ديك الساعه كندخلوها للثلاجه. بغيتو تفرقوا عليكم الشغل باش ما تتعبوش غادي تصاوبوا لا مورينغ حتى الغد فحالي. بغيتو ديروا هذاك الساعه من بعد ما بردات لكم الاختيار. نمشيو دابا نشوفوا المقادير ديال المورينغ. غادي نحتاجو 150 غرام ديال السكر ما يعادل كاس ديال العنبه مع مرش، 4 كاس ديال الماء ما يعادل 50 غرام، وجوج ابيض البيض. فواحد الكاسرول غادي نديرو السكر وغنديرو فوق منه الماء، وغادي نكهو هاد لا ميرانغ ديالنا بالفاني اولا ما نديرو حتى شي حاجه على حسب الاختيار. غادي نديرو الكل على النار حتى غادي يبان لينا، سمعوني مزيان البنات، حتى غادي يبان لينا السكر ما بقاش نهائيا، يعني اختفى. ملي غادي نشوفوا السكر ما بقاش والخليط في الغليان غادي نحسبوا 3 ديال الدقائق على نار متوسطه، ماشي منخفضه وماشي مرتفعه بزاف، يعني متوسطه. غنحسبوا 3 ديال الدقائق. انا متاكده انكم غتنجحوا البنات. اللي عنده الترمومتر فغادي تكون الحراره 120. منين غادي تقرب 120 او منين غتقرب 3 دقائق غادي نمشيو نطربوا ابيض البيض ديالنا مثل الثلج مع قبصه ملح. منين غادي يطلع مثل الثلج ويرجع لنا على هذا الشكل هذا صافي داك الساعه السيرو ديالنا غادي يكون وجد. وباش غادي نمتحنوا هذا السيرو باللي راه وجد غادي نديروا واحد الزلافه ديال الماء يكون بارد جدا جامدا، وغادي نديروا واحد المعلقه يعني في داك الماء بحال اللي كتشاهدوا معايا، ثم غنخليوها واحد شويه. من بعد غادي نشوفوها نمتحنوها باليدين ديالنا. الا حصلنا على واحد الكره
بحال هكا لزجه، ولكن كتجمع ماشي ما كتجمعش، لان ملي كتكون ما كتجمعش كتكون باقي ما وصلتش لدرجه الحراره اللي حنا بغينا. بحال هكا يعني تكون كتجمع وتكون هكذا كتجبد. هذه هي يعني هذه هي لا تيكستور اللي حنا بغينا. انا غير كنوريكم البنات باش تحصلوا على هاد لا ميرينغ الايطاليه اللي هي مهمه جدا لا في الماكارون ولا في بزاف ديال الحاجات بلا ما يكون عندنا ترمومتر. المهم البنات كنمشيو لديك ابيض البيض اللي كنا قبيله طلعناه بحال الثلج، وكنضيفوا له السيرو ديالنا هو سخون، هو على درجه حراره 120. وكنبقاو كنضيفوه بحال هكا بشويه بشويه مع التطراب المستمر. واخا كيتسالى لينا السيرو البنات كنبقاو كنطربو مزيان في هذيك لا مورينغ حتى كترجع لنا بارده ولامعه جدا. دائما كنبقاو نقيسو في داك البول حتى كنحسو بها انها بردات تماما، والشكل ديالها هو هذا. رائعه جدا، ناجحه 100%. الا نجحت لكم هاد لا مورينغ هادي راه غادي ديروا بزاف ديال الحاجات رائعين بها. دونك باش ما نسبقش الاحداث غنهضر لكم على لا مورينغ من بعد. دونك غادي نمشيو دابا نديروها في واحد الجيب الحلواني بهذا الشكل هذا. اللي ما كيستطعش باليدين ديالو فيدير الجيب في الكاس ويعمر كل راحه. صافي غادي نمشيو دابا نجبدو لا طاخط ديالنا اللي كتشهي غادي نحيدوها من المول ديالنا. انا كنصحكم دائما انكم تاخذوا هاد لي مول هادو اللي كيتحيدوا لان ساهلين بزاف في لو ديمولاج. غادي ندوزو واحد السكين ولا واحد لا سباتول من التحت بحال هكا، غادي نهزو لا طاخط ونديروها على طبق التقديم. نبقاو كنديرو وريضات بالجيب بحال هكذا. بالنسبه للادوي ممكن انكم ديروا اللي بغيتو، ممكن انكم ديروا خطوط، ممكن انكم تقطعوا هذيك لا مورينغ وديروها كلها على الوجه وتبقاو كديروا بواحد الملعقه هكذا. غير تبقاو كديروا الملعقه في هذيك لا مورينغ وتطلعوا بواحد الطريقه عشوائيه راه كتجي كتحمق البنات. يعني ماشي ضروري يكون عندكم لابوش وماشي ضروري يكون عندكم ماتيريال نهائيا. دونك ملي غنساليو البوشاج غنحتاجو الشاليمو. بطبيعه الحال الناس اللي ما عندهمش الشاليمو انا عندي لكم الحل. غادي نبقاو كنحرقوا هذاك لا مورينغ كلها حتى غنحصلوا على واحد اللون اللي هو جميل جدا. غادي نبقاو غاديين على نفس الطريقه حتى غادي نكملوا لا طاخ ديالنا كامله. هانتوما كتجي كتشهي. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الشاليمو البنات ممكن انكم ديروا بريكه بريكه عاديه. كتقطعوا هذيك لا مورينغ بعد ما كديروها كديروا فيها البريكه وكتبقاو كتحرقوا بنفس الطريقه باش تعرفوا ان لا مورينغ ناجحه 100% وشاده راسها على انها ما كتحرقش واخا كديروا لها البريكه. بطبيعه الحال هذه القضيه هذه ما عرفتش واش غتنجح معكم في لا مورينغ فرونسيز لانها كتكون فراجيل بزاف. المهم انا كنصحكم انكم تجربوا هذه الوصفه ديالي وتردوا عليا الخبار. شكرا البنات على حسن المتابعه. سمحوا لي الا طولت عليكم في البلا بلا بلا بزاف بزاف. انا كنبغي نوصل المعلومه نتوما عارفيني. شكرا على تعليقاتكم الطيبه، شكرا على حسن المتابعه. واكيد الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء ديالكم وديروا لي ان لايك باش تكبر القناه وباش انا نزيد نعطيكم افضل ما عندي. تبقاو على خير الى الفيديو القادم ان شاء الله.